هذول الموسوي، هذول الموسوي. ليش؟ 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 حالة إنسانية، وعندك قانون، قاضيني بالقانون إذا أنا غلطان، قاضيني بالقانون. ما تشاهدون هذا مستشفى الموسوي، اتهامات لمستشفى الموسوي بقتل الابرياء من قبل اطباء يعملون فيه. صار اعتدوا الكادر الطبي على جماعتنا، لا ما انساني يسلاح عليهم، لا فريد شيء، مظاهره سلميه، اصلا ما عندنا اي شيء وياهم. طرق جناسينا، طرق جناسينا. الرمل ادارة المستشفى، الحرامية ادارة المستشفى. كما تشاهدون الان. عمي شاهد، عمي صور، عمي شوف يا عراق. هذا مستشفى الموسوي امامي في محافظة البصره. شوف شرطه البصره، الموسوي يعني حسب المتظاهرين، الموظفون مستشفى الموسوي هم من اطلقوا النار على المتظاهرين العزل.